خمسة حاجات بلاش فلوس تنجم تعملهم في نيويورك سيتي. اول حاجه، تاخذ Staten Island Ferry بلاش، اللي تخليك تتفرج في تمثال الحرية من غير ما تخلص tour. اكيد ما تنجمش تهبط في جزيرة الحريه، اما تنجم ترى التمثال من ال ferry ب0 دولار. ثاني حاجه، تعمل تحويسه في ال Brooklyn Bridge وتصويره مع ال Manhattan Bridge، وبعد تتفرج في ال Financial District مع غروب مزيان برشا على نيويورك، ويخليك تربح 40 50 دولار اللي تدفعها في اي monument باش تتفرج في ال skyline تاع نيويورك. وثالثا، ما فماش حاجة في العالم متقدم خير من les parcs. خلي عاد اشهر parc في العالم ومن اكبرهم، Central Park، فيه ناس تجري، ناس تبسكل، وناس تعمل في pique-nique راكشين tranquille، كيف كيف فما ناس تلعب. رابع حاجه، وفي الليل عندك بلاصة واحدة لازم تكون فيها، Times Square، بين les écrans الكبار نتاع ال publicité وبين street shows اللي كل مرة يتبدلوا، تحس روحك عبارة في فيلم. واخر حاجه، ال film spots الكل بلاش: Friends، How I Met Your Mother، Home Alone 2، The Amazing Spider-Man، The Avengers، كلهم تنجم تزورهم وتعمل تصاور بلاش فلوس. اعمل like and save كان عجبك الفيديو، اعمل follow باش نسافروا العالم مع بعضنا.